السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده جايين مع بعض في فيديو جديد، بس في صلى على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. من اخر الفيديو نزلته معاكم. عايزاكي كده بقى تشجعني باللايك والاشتراك في وليس امرا، وعايزاكي كده تكتبي لي كومنت حلو عشان افضل مستمريه معاكي وتشجعيني كده انزل معاكي فيديوهات يوميه. زي ما انت شايفه كده ما شاء الله الفراخ عندي زي الفل، بس لكن عندي مشكله. لقيت كده عندي الفراخ طبعا عندهم كده نسبه اسهال، فالنهارده جايبه لكم كوبايه حلوه جدا جدا لاي مشاكل عند الفراخ، او اسهال لونه بني، او اسهال اسهال اخضر او مزمن. فباذن الله النهارده جايبين في الكوبايه بتاعتنا ديت اي مشاكل اسهال عند الفراخ. زي ما انت شايفه كده طبعا بيبقى يعني ايه، في اسهال بني، اسهال ابيض، لكن احنا جايبين عن الثلاث الوان اللي انا قلت لكم عليهم دولت. طبعا مهما ناكل الفراخ ما بيزيدوش معانا. لو انت عندك فراخ كده عايزاها كده ايه تشتال وزن، فمهما تاكليهم كده مش الوزن بتاعهم او مش الحجم بتاعهم هيكبر، فاهماني؟ او طبعا مش هيربوا نسبة لحم. فاحنا لازم نقضي على الاسهال. فممكن طبعا ممكن تجيبي اي علاج بطرة برضك، ممكن برضك تلجئي للبطري. لكن انا بحب ان انا اعمل لهم اعشاب كده في البيت بكوبايه واحده، بقضي على اي اسهال او اي نوع من الاسهالات عند الفراخ او عند البط. فما شاء الله الفراخ بتيجي معايا على التركيبه اللي انا بعملها دي. بجد تركيبه حلوه جدا جدا، كوبايه سحريه هتخلي معانا الفراخ بصحه جيده. وفي نفس الوقت لو طبعا لو عندهم زي ما انا قلت لك كده خلال يومين هتلاقيهم ما شاء الله ما عادش في اي اسهالات، وهتلاقيهم هيشتغلوا معاك وزن. وطبعا يعني اي طير عندك عامه لو عنده اي اسهالات زي ما انا بقول لك كده مش هيرمي لحم، ومش مش هيبقى بصحه جيده. هيبقى طبعا مش مفيش عنده حيوية ولا نشاط ولا عنده فتح شهية كده، ولا هيسحب معاكي في العلف ولا في الأكل. فإحنا لازم نهتم بالموضوع ده، وفي نفس الوقت لازم نحل أي مشاكل عندنا عند الفراخ عشان تبقى معانا زي الفل، ويقدروا يستفادوا من أي وجبة إحنا بنعملها لهم. زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله كلتهم حيوية وكلتهم نشاط. بس أنا بقى إيه، لقيت كذا فرخة كده ظاهرة عليهم اللي عندهم إسهال وكده، فلقيت اسهال بني كده وفي اخضر برضك. وطبعا الوصفه بتاعتنا دي او التركيبه اللي احنا عاملينها في الكوبايه بتاعتنا الحلوه ديت حلوه جدا جدا لاي مشاكل زي ما انا قلت لكم كده، وزي الالوان اللي انا قلت لكم عليها. طبعا الالوان ديت لو لقيتيها عندك في الفراخ او البط اعتمد الكوبايه بتاعتي ديت، باذن الله هتقضي على اي مشاكل. طبعا لو هم عندهم اسهال برضك ما بيبيضوش، لو عندك فراخ بتبيض مش هيبيضهم. فهم كل ما بيبقى صحتهم جيده ويكونوا كلتهم ما شاء الله كلتهم حيويه ونشاط كده، هتلاقيهم معاكي هيبيضوا يوميا ومفيش اي مشاكل في البيض. فلازم نعمل العشبة ديت لأي بطة عندك أو أي فراخ عندها إسهال. فعايزين كده دايما تصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. يا رب كده الفيديو بتاعي يعجبك كده. أهم حاجة ما تنسليش اللايك والاشتراك فضل وليس أمرا، وعايزاك كده دايما تشجعيني باللايك بتاعك الجميل والكومنت الحلو عشان أفضل مستمرية معاكي دايما. زي ما انت شايفة كده طبعا حطت لهم كده علفة، وكان عندي برضك رز، كسر رز. الرز ده حلو جدا جدا برضك، والنشا. طبعا لو انت برضك عندك مشاكل برضك اللي عندك عمر 10 ايام، عمر يوم حتى، تبتدي اللي انت تعمليها مفيش اي مشكله، بس هتعملي الخلطه دي اللي انا هقولك عليها هتبقى حلوه جدا جدا. الوصفه ديت هتجيبي بقى معاكي معلقه رز مطحونه، ومعاكي معلقه نشا كبيره على كيلو علفه، وابتدي اللي انت تدربوهم كده لاي عمر فراخ، بتبتدي من عمر يوم 20 يوم ل15 يوم ل10 ايام. لو عندهم اسهال اعملي برضو الوصفه ديت بجد هتفيدهم.
وفي نفس الوقت لو عندك مضاد حيوي برضو حطها لهم كده في المشروب، هيبقوا ما شاء الله حلوين جدا جدا. مش هتضطر ان انت تروحي لاي بيطري طبعا. زي ما انا قلت لك كده، معلقه رز مطحونه كبيره مع معلقه نشا، وابتدي ادربوهم كده او اخلطوهم كده على كيلو علف. ما شاء الله هيفضل الفراخ عندك يعني النشا والرز بيمسكوا بطن الفرخ كده، ما بيخليهمش يسهلوا. فحلوه جدا جدا للعمر اللي انا بقولك عليه ده، بيبتدي من يوم لشهر لحد بقى ما يكبروا كده اعملها له. وطبعا بقى ايه زي ما انت شايفه كده، طبعا الفراخ عندي ما شاء الله بالاهتمام. يعني انا يوم ما بحب اجيب من عند البيطري، بجيب لهم حاجه فيتامينات، في حاجه مضاد حيوي برضك، ما نستغناش عن البيطري برضك، بس لكن نجيب لهم حاجات تقويه بس، وبعد كده نمشي بالاعشاب. بجد الاعشاب حلوه جدا جدا، وفراخي او البط بتاعي بيجي على الاعشاب اللي انا بعملها. فانا يا رب كده الفيديو بتاعي تستفادوا منه النهارده وينال اعجابكم. واهم حاجه زي ما انا قلت لك كده، ما تنسيش اللايك عشان افضل مشجعه بيكي دايما. فتعالوا نشوف الكوبايه بتاعتنا السحريه ديت هتعمل ايه، وفوائدها ايه، وتركيبتها ايه النهارده. بجد هتعجبكم جدا جدا. تعالوا نشوف الكوبايه بتاعتنا. فمعانا الكوبايه ديت، بجد الكوبايه دي حلوه جدا جدا، هتحل مشاكل اي اسهال عندنا عند الفراخ. بجد حلوه جدا جدا، اعتمديها. فبجد هي طبعا مش تركيبه واحده او نوع واحد، لا ده ثلاث انواع كده ركبناهم، يعني عملناهم على بعض تركيبه واحده. فما شاء الله هتقضي على اي اسهال او اي مشاكل معويه كده عند الفراخ. فتعالوا بقى نحطها كده ونشوف هي عباره عن ايه. فانا حبيت ان انا اوريها لكم كده وتشوفوها شكلها. طبعا انا بقى غسلت السقايه بتاعتي ونضفتها كده، وهبتدي ان انا احط بقى المشروب بتاعي اللي زي الفل ده. بجد حلو جدا جدا، اعتمديها. بجد لو انت عملتيها هتعملها لفراخك على طول. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله، زي ما انا قلت لكم كده، بجد هتعتمدوا الوصفه بتاعتي ديت. حلوه جدا جدا لاي اسهالات عند الفراخ. فطبعا التركيبه بتتكلم عن ايه، او الكوبايه بتاعتنا الحلوه ديت بتتكلم عن ايه. هاتلي معاكي ليمونه، ومعاكي معلقه شاي كبيره، ومعلقه شيح. هاتي الشيح ده من عند اي عطار، هتبقى 10 جنيه كده يكون عندك طول التربيه. بجد هتظبط الفراخ بتاعتك وهتخليها ما شاء الله زي الفل. معاكي ليمونه، ومعاكي معلقه شاي كبيره، ومعاكي معلقه شيح. ابتدي ان انت تحطهم كده على بعض، وحطهم كده على كوبايه ميه واغليهم على النار. ابتدي ان انت تغليهم كويس، اغليهم كويس كده لمده 5 دقايق، وطفي عليهم كده وسيبوهم لحد ما يبردوا. كل حاجه تمتص الميه كده كلها تمتص من بعضها كده. فما شاء الله التركيبه دي حلوه جدا جدا، بتمنع اي اسهالات عند الفراخ. فاعملي التركيبه ديت يومين ورا بعض، وابتدي بقى اعملها لهم كده كل اسبوع. لان طبعا لو الفراخ عندك مهما بتاكل وبتقدمي لها احلى اكل او احلى وجبه يعني من العلف او الخلطات اللي احنا بنعملها ديت، وعندهم اسهال، مش هيستفادوا منها ومش هيزيدوا. هتلاقي معاكي الفرخ دبلان، مش هتلاقيه هيبيض معاكي. طبعا لو في نفس الوقت لو الفراخ بتبيض هتلاقيها مش هتبيض على طول، فمهما بياكلوا مش هيستفادوا. طبعا الكوبايه الحلوه ديت بتاعتنا طبعا اي اسهالات بني او مزمن او اخضر، طبعا دي حلوه جدا جدا، هتخليهم ما شاء الله زي الفل. طبعا انا معتمده الوصفه بتاعتي ديت للفراخ بتاعتي او البط، بعملها لهم طبعا. اما بلاقي في كده مشكله او بلاحظ اللي عندهم كده اسهال بن او الحاجات ديت، ببتدي ان انا اعملها لهم على طول فورا. فبتلاقيهم ما شاء الله تاني يوم حلوين. صيف وشتاء، احنا طبعا في عز الشتاء اهوت، في عز البرد، فهنبتدي ان احنا نعملها لهم طبعا على طول عشان ما يتعبوش مننا، ويقدروا ان هم يستفادوا ويشتلوا وزن معانا ويشتلوا لحم.
فيا رب كده خلطتي تعجبكم كده النهارده، وكوبايه النهارده تعجبكم بمقاديرها كده. فيا رب كده الفيديو يكون ينال اعجابكم كده. ولو عجبك الفيديو ما تنسليش اللايك عشان تفضلي كده مشجعاني، وافضل منزله معاكي فيديوهات اول باول كده. ويا رب كده ينال اعجابكم. اهم حاجه ما تنسليش اللايك. مع السلامه، ما تنسيش اللايك.